جعلنا ورثة الأنبياء، والحمد لله الذي جعلنا قواد الأمم وسواد الملل، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين الذي بعث معلما ورسولا وهاديا، والصلاة والسلام على من اتبعه من الصحابة والتابعين ومن تبعهم من الفقهاء والمفسرين والدعاة والأدباء الذين قاموا بمسؤولية النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الأفاضل ويا عامة الناس، هذا من حسن حظكم أن الله سبحانه وتعالى جعلكم في أحسن تقويم، وجعلكم أشرف المخلوقات وأفضل الخلائق، حتى فضلكم بمواهبكم المكنونة وقدراتكم الموهوبة والمتاحة على الملائكة الذين لا يزالون يعكفون في عبادة الله سبحانه وتعالى وتحميده وتمجيده وتكبيره. أيها الناس، إنني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لأن التقوى يجنب الإنسان من كل معصية تؤدي إلى النار. وإني أوصيكم ونفسي بالتجنب عن كل ما يغضب الله سبحانه وتعالى ويؤدي إلى سخطه. وإنني أوصيكم ونفسي بالاتصاف بالصفات الجليلة والخصائل الكريمة النبيلة التي كان النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالاتصاف بها، وبعدم الاتصاف بها إن الإنسان يكون مرغوبا ويكون عدم مقبول أمام كل خلق من الخلائق. أيها الأفاضل، لا شك إن الإسلام هو دين كامل شامل. إن الإسلام هو دين المحبة، إن الإسلام هو دين الرحمة، إن الإسلام هو دين الأخلاق، إن الإسلام دين الإنسانية كلها، إن الإسلام دين الرأفة، إن الإسلام دين بذور الأزهار المفتحة فيما بين الناس. هذا هو السبب الذي انتشر هذا الإسلام من أجله في مدة قليلة في العرب وخارجها. أيها الناس، في الأيام الأخيرة نحن نشاهد العلماء الأجلاء وطلاب المدارس الإسلامية الدينية وعامة الناس أيضا إنهم يبتعدون عن أحكام النبي صلى الله عليه وسلم، إنهم يتجردون عن صفات النبي صلى الله عليه وسلم. رغم ذلك إنهم يدعون لماذا لا ينتشر الإسلام
ينتشر الإسلام؟ ألا تتابعون الكتب التاريخية المحتوية على حياة الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون، كيف إنهم تحملوا كل المشاق الذي جاء ووقع أمامهم، وإنهم صبروا كالجبال الراسخ. هل يمكن لنا أن نصبر على كل مصيبة تحدث من أجل الدعوة الإسلامية؟ نحن لا نصبر ولن نقدر على الصبر على كل مصيبة يأتي الزمان بها، فكيف يمكن لله سبحانه وتعالى أن ينزل علينا الرحمة؟ وكيف يمكن أن يأمر الله سبحانه وتعالى السماء بالنزول بإنزال المطر والأرض بإنبات الثمرات؟ كيف يمكن؟ أيها الناس، عليكم أن تتدبروا في حياة الصحابة، كيف إنهم سألوا الله سبحانه وتعالى حتى إن الله سبحانه وتعالى أعطاهم كل ما سألوهم، ولكن الله سبحانه وتعالى قد حرمنا كل ما نشتهي إليه. فيا أيها الطلبة ويا أيها الناس، عليكم وعلي خاصة أن نجمل أنفسنا بصفات النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه هي الرسالة، رسالة الربيع الأول. أستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.